إذا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنعتذر لكم على الغيبة الطويلة، ما حطش الدروس. إذا كنت ناقشت معكم على الموضوع في المباشر ديال السيمانة اللي فاتت هاد اليامات. إذا غادي ناخد 14 سنتيمتر الهامش ديالي على هاد الشكل هذا وعلى هاد الشكل هذا. إذا 14 سنتيمتر غادي نحطها على هاد الشكل. نقدر نخلي حتى أكثر، من الأحسن من الأفضل نخلي حتى ل 20 سنتيم على هاد الشكل هذا. إذا دو بريفيرابل 20 سنتيمتر هكذا على هاد الشكل هذا، وندير خط مستقيم على هاد الشكل. علاش كنخلي هاد العدد في الهامش؟ باش الا بغيت نطلع لكم هنايا في الفيست. الموضوع ديالنا اليوم هو الفيست الدوبلور، والدوبلور عندنا شويه يعني عاوز بهاد الطريقه اللي غادي نديرو، لان عندنا لا فيست غون عندنا في التحت ديال لا فيست غون، ماشي يعني في لونغوي تاعي. عندنا لا فيست غون كي غادي نديرو للدوبلور. بالنسبه للدوبلور بور فام، اذا عندنا في الكتف 20 سنتيمتر على هذا الشكل هذا. 20 غادي ندير مربع العمليات كالعاده بالنسبه لا فيست. اذا 20 سنتيمتر بلا ما نقول لكم بانني قسمت الكتف وعطاني 20 سنتيمتر ودرت به مربع العمليات، لا. اذا هذا خط الكتف، وهذه دوره الصدر مثلا عندنا فيها 25 قسمنا على 4، درنا 25 الطول اللي بغينا ديال هذا الكورساج، ولا 50 سنتيم على هذا الشكل هذا. ونطراسي الطول ديال هذا الجيلي على هذا الشكل، جيلي فيست. الهدف ديالنا هو طريقه الدوبلور كي كتخدم. اذا هنا عندنا 25، غادي نحاول ندير هنايا 27 على هذا الشكل هذا. غادي نحاول نلاقي هذا الخط هذا مع هذا الخط بهذه الطريقه هذه على هذا الشكل هذا. اذا الموضوع ديالنا كنعاودها هو البطانه الاخوات، الله يجزيكم بخير. اذا لا فالور دو بوتونيير غادي نخليها 3 سنتيم جيسكا 100 سنتيمتر. الا كنت غادي ندير روفير اون سي جامي، غادي نرجع لهذا الموضوع ديال الروفير لانني ناقشتو هذا كثير من المرات. وغادي نتراسي بهذا الشكل هذا الخط ديالي ديال البوتونيير على هذا الشكل. وحتى الا بغيت ندير هنايا في الرقبه يعني كل طيار من هنا حاول ما امكن نهبط ب 11 سنتيمتر. اذا هذا التمرين يمكن لك ديري 10، يمكن لك ديري اي حاجه الا درتي التمرين. لاحظوا معايا وغادي نشد الكيريك ديالي او البيستولي على هذا الشكل هذا ونديرو غون بهذه الطريقه هذه. اذا هنايا ونجي داير على هذا الشكل هذا. هنا كنعطيو 3 سنتيم حاليا، لان القسمه كي درت 3 سنتيم درتها لكم في القاعده الاساسيه ديال الفستان. اذا في القناه ديالي في اليوتيوب. اذا غادي ناخذ من هنا لهنا نقسم بجوج، الطريقه الاعتياديه اللي كندير. اذا نفس الشيء كنقريو في المدرسه. اذا وكندير 2 سنتيم على هذا الشكل هذه، وهذه الطريقه راه دوليه. اذا لاحظوا معايا، وغادي نهبط من هنا لهنا بواحد العدد مناسب ديال 3 سنتيم حتى ل 4 سنتيمتر على حسب شحال بغيت في لونتورنور في المونش او دورة التركيز او الحردة او الايمونشور. اذا لاحظوا غادي نلاقي هذه النقطة مع هذه النقطة هذه على هذا الشكل هذا. الموضوع ديالنا هنايا لاحظوا غادي نجيبها غون. هذا هو الموضوع ديالنا اللي بغيت نهضر معكم. هاد الغون هادي شويه معقده، ان بتي بو كومبليكي بوغ لي ديبيتون على هاد الشكل. لاحظوا اذا ما بقى لياش هذا ما بقاش ليا على الطريقه هذه. اذا غير بغيت نشرح لكم بان هاد البلايص اللي غون عندنا شويه فيهم مشكل، تيجيونا صعاب في الدوبلور. اذا غادي نشد لهنايا، يمكن ليا نهبط على هاد الشكل هذا. اذا في الموضوع الثاني غادي ندير الكول هنايا. الموضوع الثاني دابا غادي نناقش غير لا بارمونتور اللي ديالت الدوبلور في لو دوفون بالنسبه للامام. غادي تلاحظوا غادي ندير 5 سنتيم من هنا لهنايا على هذا الشكل، 5 سنتيم من هنا لهنا، وانا داير 5 سنتيم. اذا هنايا 5 سنتيم، هنا 5 سنتيم ديجا في. ونشد وندير بهذه الطريقه على هذا الشكل هذا. لاحظوا اذا شوفوا ما تلاقات ليش هاد 5 سنتيم ديالي هنايا. شفتوا هيا غادي نديرها دايره وهو بهذه الطريقه، وندير المسطره ديالي على هذا الشكل هذا. اذا هنايا في هذا الغون لاحظوا
غادي نحاول ما امكن نجيبها هكذا باش تجيني متيوله، لاننا ديما المصمم الازياء اللي كيدير لي كروكي كيفكر في هذاك الجوكر اللي غادي يخيط هذا الموديل. خصني ما نجيبولوش كودي، ما نجيبلوش هاد البلاصه كودي يعني معقده. لاحظوا معايا غادي نجي لهنا لهنا وندير 6 سنتيم مباشره، غادي نهبط 6 سنتيم ديال لا بارمونتور مباشره. شوفوا غادي نحاول ندير هكذا لا بارمونتور ديالي على هذا الشكل هذا، لان هذا جيلي ها هو. لاحظوا اذا هذه هي لا بارمونتور ديالي، هذه الحساب هذا، هذه لا بارمونتور على هذا الشكل. إذا غادي نرجع بعد ما درت معكم لا بارمونتور هادي من هنا لهنايا. لا بارمونتور ما يمكنلياش نناقشها دابا. غادي ناخد نقطة التادي. إذا نقطة التادي من هنا لهنايا ناقشتها معكم. إلا كنت بغيت ندير لا بانس لقيت عندها 18 مقسومة على جوج هي 9 9. إذا نقطة التادي 9 بهذا الشكل، وغادي نطراسي بهذا الشكل لا بانس ديالي خط مستقيم. اذا من هوتور دو بواترين او اونتي دو بغا لداك الخط ديال التحت ديال البغا هو اللي غادي نخدم به. اشنو غادي ندير؟ غادي نقلب على لين دو تاي على هذا الشكل هذا. مثلا لقيت في لين دو تاي ديالي 37. اذا هذه هي لا لين دو تاي، سنتيم من هنا وسنتيم من هنا، وغادي ناخذ هذا من هنا لهنايا. لاحظوا ومن هنا لهنايا سنتيم كذلك ومثال. اذا حنايا راه بصدد بدينا في الدروس ديالنا، الدوره التكوينيه بالنسبه للدروس عن بعد. اللي بغات تدخل غادي تلقى الرقم ديال الهاتف في صندوق الوصف لتحت باش تواصل معنا باش تدخل معنا المدرسه. مرحبا بكم والف مرحبا. الذكر بان راه بالاداء ولكن بثمن رمزي حتى للمؤسس غتسالي الفورماسيون. غادي ندير هنايا 3 ملم وهنا 3 ملم وغادي نخرج بهذه الطريقه هذه وبقات الطريقه هذه. اذا استاذ علاش درتي 3 ملم هنا وما كملتيش وخرجتيها زيرو؟ لاننا الحجم ديال هنايا فين غادي نتراسي في لين ديتاي على هذا الشكل هذا ما كفاناش، لان لي هونش غادي يكونوا عندنا هنايا. لي هونش كاينين عندنا هنايا، لي هونش كاينين عندنا هنايا هما اللي كنخرجوا زيرو. ولكن غادي نشدو حنايا غادي نحيدو 3 ملم من هنا و3 ملم وهنا عندنا واحد بهذا الشكل هذا. اذا درت لا بانس هنايا غادي نديرها حتى في الدوبلور. اذا هذه لا بارمونتور انا غادي نديرها لكم بلون اخر، وغادي ندير لكم لون اخر هذا اللون هذا، وندير لكم لون اخر للدوبلور. غادي نناقش غير الامام دابا. اذا ها هي. اذا بالنسبه لنا هذا اللي باللون الاسود هو لا بارمونتور. غادي تشد ليا من هنايا على هذا الشكل هذه لا بارمونتور كلها على هذا الشكل، وفي لا بارمونتور غادي تكون حتى هي فيها لا بانس. لاحظوا معايا. اذا هذا اللي بقى ليا هو الدوبلور، غادي نديرو بلون اخر يعني باللون الاخضر. اذا الدوبلور عندي هو هذا. لاحظوا غادي ندير فيه حتى هو لا بانس ديالو تي بي ترابو رياليزي. اذا ها هو. اذا الخلف عندنا غادي يكون غادي ندخل هنا بجوج سنتيم وندير جوج سنتيم من هنا. لاحظوا معايا 2 سنتيمتر على هذا الشكل هذا ونجيبو على هذا الشكل هذا وناخذ العادي ديالي. ها هو الخلف ديالي وغادي نديرو بلا بانس على هذا الشكل هذا. ها هو هبطت حتى لهنا ودرت بهذه الطريقه هذه. وهنايا كذلك ومثال غادي ندير نفس الشيء اللي درت هنايا على هذا الشكل هذا وعلى هذا الشكل هذا. غادي ناخذ الخلف والامام. اذا بالنسبه ليا الان القضيه واضحه عندي. بقى ليا في الدرس القادم ان شاء الله غادي نهضر معكم على كول طيور اللي غادي نديرو هنايا ونفصلوها ان شاء الله ونخيطوها. ما بقى ليا الا نودعكم الى اللقاء في الدرس القادم ان شاء الله. غادي ندير لكم الكول طيور هنايا كول بلازير. اذا في الجزء الثاني غادي تلقاوه في اعلى الصوره. اذا ما بقى ليا الا نودعكم الى اللقاء في الجزء الثاني ديال هذا. كما قلت لكم نذكركم باننا غادي نديرو كول طيور بلازير. اذا استودعكم في امان الله والى اللقاء في الدرس القادم. وغادي تلقاو الدرس الثاني ان شاء الله في اعلى الصوره ديال الفيديو ديال الدرس الاول. اذا استودعكم في امان الله.